السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة الصحة والمطبخ. النهاردة معانا فيديو جديد عن الكحة للحامل في الشهور الأولى. الكحة عند الحامل في الشهور الأولى الدليل الكامل للتعامل الآمن بإذن الله. تمر المرأة خلال الحمل وخاصة في الشهور الأولى بتغيرات جسدية وهرمونية هائلة قد تؤثر على مختلف أجهزة الجسم، من بينها الجهاز المناعي والتنفسي. وتعد الكحة أو السعال من الأعراض المزعجة التي قد تصيب الحامل في هذه المرحلة، مما يثير قلقها خصوصا في ظل انتشار العدوى الموسمية أو الحساسية. وفي الأشهر الأولى تحديدا يكون الخوف الأكبر من تأثير الأعراض أو الأدوية على الجنين في طور التكوين. لذا من المهم معرفة أسباب الكحة ومدى خطورتها والطرق الآمنة لعلاجها، وما يجب تجنبه لضمان سلامة الأم والجنين بإذن الله. أولا، أسباب الكحة في الشهور الأولى من الحمل. الكحة هي ردة فعل طبيعية من الجسم لطرد مهيجات الجسم التنفسي، وقد تكون الكحة في الأشهر الأولى للحمل ناتجة عن عوامل متعددة، ومنها: 1. نزلات البرد والإنفلونزا. خلال الحمل ينخفض نشاط الجهاز المناعي لدى المرأة بشكل طبيعي لحماية الجنين من الرفض المناعي. هذا يجعلها أكثر عرضة للعدوى مثل نزلات البرد والإنفلونزا، والتي قد تسبب كحة جافة أو رطبة، احتقان الأنف، التهاب الحلق، أو حمى خفيفة. 2. الحساسية. قد تظهر لدى بعض الحوامل حساسية تجاه غبار الطلع، العطور، وبر الحيوانات، أو حتى نوع من الطعام، ما يسبب كحة مزمنة، كحة في الحلق، وعطس مستمر. 3. الارتجاع المعدي المريء. في بداية الحمل قد تؤدي التغيرات الهرمونية إلى ارتخاء عضلة المريء، مما يسمح بارتداد حمض المعدة إلى الأعلى، مسببا حرقة معدة أو كحة خاصة عند الاستلقاء، والشعور بالحموضة في الحلق. 4. الهواء الجاف أو الملوث. التعرض لهواء المكيفات أو المدافئ بدون ترطيب، أو التعرض لعوادم السيارات أو دخان السجائر. 5. التهابات الجهاز التنفسي. قد تصاب الحامل بالتهاب في القصبات الهوائية أو الحلق أو الجيوب الأنفية، مما يؤدي إلى الكحة كعرض مصاحب. ثانيا، هل الكحة في الشهور الأولى تؤثر على الجنين؟ عموما الكحة البسيطة أو الناتجة عن التهابات خفيفة لا تؤثر مباشرة على الجنين بإذن الله، لكنها قد تسبب القلق للأم وتؤثر على حالتها النفسية، خاصة إذا كانت مصحوبة بأعراض مزعجة. ومع ذلك هناك بعض النقاط المهمة والتي يجب الانتباه لها. لا تؤثر الكحة نفسها على تطور الجنين، لكن يجب الحرص على عدم تناول أدوية غير آمنة في هذه الفترة الحساسة، والتي تتكون فيها أعضاء الجنين، وهي من الأسبوع الرابع وحتى الأسبوع 12. الكحة الشديدة قد تسبب انزعاجا عضليا. في حالات نادرة جدا قد تؤدي الكحة القوية والمستمرة إلى شد عضلات البطن، مما قد يسبب بعض التقلصات أو المغص، لكن ذلك لا يعني بالضرورة حدوث إجهاض أو خطر. ويجب الحذر من ارتفاع الحرارة. إذا كانت الكحة مصاحبة لحمى عالية فيجب علاجها فورا، لأن ارتفاع الحرارة لفترات طويلة في الأسابيع الأولى قد يرتبط بخطر على الجنين. ثالثا، طرق علاج الكحة في الشهور الأولى من الحمل. أولا، العلاج المنزلي. يفضل دائما اللجوء إلى الطرق الطبيعية في علاج الكحة للحامل في الشهور الأولى لتجنب الأدوية قدر الإمكان، ومنها: 1. شرب السوائل الدافئة بكثرة، الماء الدافئ مع العسل والليمون، أو مغلي الزنجبيل بكميات معتدلة، أو شاي الأعشاب مثل اليانسون أو البابونج. 2. الغرغرة بالماء والملح، مفيدة في تهدئة الحلق والتخفيف من التهيج. 3. استخدام جهاز ترطيب الجو، خصوصا في الأماكن المغلقة أو الجافة لتقليل تهيج المجاري التنفسية. 4. رفع الرأس عند النوم،
لتقليل الارتجاع المعدي الذي قد يسبب الكحة الليلية. 5. العسل الطبيعي. ملعقة صغيرة عند الحاجة، فهو قد يعمل كمهدئ طبيعي للكحة، ولكنه لا يعطى للحوامل المصابات بسكري الحمل دون استشارة طبية. ثانيا، الأدوية الآمنة نسبيا ولكن بإشراف طبي. الباراسيتامول يعد من المسكنات الآمنة لتخفيف الألم أو الحمى. هناك مضادات الحساسية الخفيفة. بعض مضادات الهستامين القديمة قد تستخدم بجرعات منخفضة. وهناك شراب الكحة الطبيعي، فهناك مستحضرات عشبية خفيفة خالية من الكحول قد تكون مناسبة، لكن يجب التأكد من تركيباتها مع الطبيبة. ويجب تجنب أدوية الكحة المحتوية على كودايين أو ديكستروميثورفان، وكذلك مزيلات الاحتقان مثل سودو إفيدرين، وأي مضاد حيوي دون وصفة طبية دقيقة. رابعا، متى يجب مراجعة الطبيبة فورا؟ يجب عدم التهاون في بعض الحالات والتي قد تشير إلى عدوى قوية أو أعراض خطيرة، مثل استمرار الكحة أكثر من 10 أيام ولكن بدون تحسن، أو إذا كانت هناك كحة مصحوبة ببلغم دموي أو أخضر داكن، أو إذا كانت هناك ارتفاع في درجة الحرارة لأكثر من 38.5 درجة مئوية، أو ضيق شديد في التنفس، أو شعور بألم في الصدر عند التنفس، أو ظهور تقلصات رحمية أو نزيف مهبلي. خامسا، الأعشاب الآمنة وغير الآمنة للحامل في الشهور الأولى. أولا، الأعشاب الآمنة نسبيا بكميات معتدلة. أولا، الزنجبيل، وقد يعمل كمضاد للالتهاب ويخفف الكحة والغثيان. ثانيا، اليانسون، وقد يعمل كمهدئ للكحة ومريح للصدر. ثالثا، البابونج، أيضا قد يعمل كمهدئ عام ومفيد للتهيج التنفسي، ولكن يفضل تناول هذه الأعشاب مرة واحدة يوميا فقط وعدم المبالغة. ثانيا، الأعشاب الممنوعة. أولا، القرفة، فقد تسبب انقباضات في الرحم. 2. الميريمية، وقد تؤثر على هرمون الإستروجين. ثالثا، العرقسوس، فقد يرفع ضغط الدم ويؤثر على توازن الهرمونات. سادسا، الوقاية من الكحة خلال الشهور الأولى من الحمل. إليكم بعض النصائح المهمة للوقاية. 1. تجنب الأماكن المزدحمة والمغلقة. 2. غسل اليدين باستمرار وتجنب لمس الوجه. 3. تناول الغذاء الصحي الغني بالفيتامينات والمقويات المناعية. 4. الحصول على قسط كافي من النوم والراحة. 5. تجنب التعرض المباشر للدخان أو العطور القوية. 6. استخدام مرطبات الجو داخل المنزل. وفي ختام الفيديو، الكحة عند الحامل في الشهور الأولى غالبا ما تكون عرضا بسيطا لكنه مزعج نفسيا، وقد تثير مخاوف بشأن سلامة الجنين، خاصة مع محدودية الأدوية الآمنة في هذه الفترة. ومع ذلك يمكن التحكم بها من خلال الراحة وشرب السوائل الدافئة والعلاجات الطبيعية والمتابعة الطبية عند الحاجة. الأهم هو تجنب العلاج الذاتي والرجوع للطبيبة قبل استخدام أي دواء مهما بدا بسيطا، خصوصا في الثلث الأول من الحمل وهو الأهم في تكوين الجنين. في نهاية الفيديو ننوه أن المعلومات المذكورة في هذا الفيديو لا تغني أبدا عن زيارة الطبيبة. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعمونا بلايك وكومنت وتشاركوا الفيديو مع أصدقائكم وتشتركوا معنا في القناة وتنتظروا مننا كل جديد في قناتكم قناة الصحة والمطبخ.